هيك هيك اخريت البلد كلها مجاري وقاف وزبالة، والناس مش عارفة تمرق، والخيم كلها الناس. ايش هذا؟ ايش هذا؟ بدنا نعرف نعيش. روحونا، بدنا هدنة. شايفين كيف؟ شايفين؟ ايش شو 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 هذا؟ قرف. طلع القرف كيف؟ يعني بس ساعدونا، قادرين نحكيها. طلع كيف؟ طلع المجاري والقرف. طلع كيف؟ طلع طلع الشارع كيف والمجاري، السيارات مش عارفة تمر. طلع.